السلام عليكم خوتنا، راني في واحد ال quartier من اعرق واقدم الاحياء او les quartiers في وهران. يعني هذا رمز من رموز وهران. كي تقول وهران تقول هذا ال quartier، وكي تقول هذا ال quartier تقول وهران، c'est-à-dire الحمري. وتحياتنا كاع الحمراوه داخل وخارج ارض الوطن. باش ما نطولش عليكم خوتي، راكم عارفين كعادتنا حنا هنا الغاشي في وهران قبل المغرب نجوا لهاد les quartiers populaires. تبغي تشري سقايط، تشري شربات بعد ما تصلي bien sûr، باش تحس بهذيك النسمه، هذيك الاجواء تاع رمضان اللي تلقاها غير هنا في هاد les quartiers. وانا جاي هنا شفت واحد اللقطة خوتي خطفتني، ما نكذبش عليكم، لا حبيت نشوك، بغيت نبارطاجيها معاكم، بغيت نوري لكم وهران تاع الواقع ماشي تاع المواقع. وهران اللي ما يوروها لكش في التلفزيون، وهران اللي ما يوروها لكش في les sitcoms، في les films، في les clips. يعني وانا فايت شفت واحد الاخت باللباس الشرعي تبيع في الشامية والخبز التقليدي، مكافحة لهذه الحياة وفي رمضان وصايمه عند الجامع الكبير. Alors bien sûr بعد موافقتها بغيت نتقرب لها ونعرفوا قصتها وما وراء هذه المرأة المكافحة وهذه المرأة كما يقول لك اللي متحدية لهذا الزمان. السلام عليكم الأخت وصحة فطورك. شغل الحاجة اللي خطفتني راكي مثال على المرأة المثابرة ورانا صايمين. شغل بغيت نجي عندك وشغل تحكي لنا كيفاش جاتك الفكرة، ما وراء هذه القصة تاعك، كيفاش حتى بديتي تبيعي وين بديتي. هذه كان كيما يقول لك الخبز il faut obligé انسان يخرج باش ياكل، ما كاش كيفاش. ثم لو كان ما تخدمش ما تاكلش. Avant كنت نخدم femme de ménage هكا حاجة زعما كل خطره وكيفاش. بصح دروك كي ما كانش زعما المدخول تاع رمضان وكلشي، les ظروف il faut obligé خرجت باش درت هكا، تسلفت مكتب ولو ما حطيتش premier jour تاع رمضان قعدت ندور نجري نجري، الباب اللي نططى فيه ما كانش، غالب ما كانش كيفاش، ما كانش عندي 5000، ما كانش عندي. جا واحد مسكين سمو عزيز ربي يجازيه، سلفني 700,000 وبديت بالشربات، الخبز، الزراع، مول الزراع صح عطاني الخبز كريدي ربي يجازيه بارك الله فيه. وشريت، بديت بسني تاع شامية، بديت الاولى بسني ومن بعد وليت النهار زوج ثاني سني، الثالث سني الثالث، ومن بعد وليت بالستة والحمد لله. الله يبارك. الحمد لله يا ربي. ما كاش كيفاش، ليك تخدم باش تاكل، لو كان ما تخدمش ما تاكلش، ما كاش كيفاش. زيد عندك شغل الكريه، تسمى الكريه هي اللي خرجتنا، الكريه هي اللي خرجتنا. ما شاء الله عليك، الله يبارك الاخت. سبحان الله، بنادم كي يشوفه ربي باغي تاع حاجة تاع خير وداير ثقة فيه غادي يسخر له اسباب، غادي كيما يقول لك يوقف معاه. الحاجة اللي بغيت نسقسيها لك الاخت دروك، احكي لنا على البيع كي راه داير، les clients تاعك est-ce que راهم يديرونجوك، est-ce que احكي لنا على البيع كي راه يتمشى عندك. النهار الاول كي حطيت البيع كان عندي ثقيل، كنت سنين نقعد فيه كاع la journée، ومن بعد وليت بسني الزاوج والثالث والرابع كما قلت لك حتى ل6. و les clients الحمد لله عندي كاع ناس ولاد فاميليا الله يبارك، ما يبغوش عليا، متربيين متخلقين الحمد لله يا ربي. و toujours كي يجي عندي client اللي عنده يدي، اللي ما عندهاش نقول له هدي، وباش زعما باش نكسب les clients، ماشي باش نكسب les clients ولا باش يعاودوا يولوا عندي. اللي يجي مرحبا به، اللي ما يجيش ثاني مرحبا به. Des fois واحد يجي عندي يعطيني 10,000. الله يحفظك. يعطيني 10,000، اللي يقول يعطيني 10,000 شامية، انا دوكا يشفني هذيك 10,000، 10,000 شي تجيه morceau كيما هكا، ما قزه ما تجينيش، هذه يديها لولاده بالك عندها زعما عائلة كبيرة، زعما انا ندير لها رطل من عندي نعطيه وبلاش ما عليك ربي. واحد يفوت يكون هنا يقول لي انا ماشي خدام ولا تاني ندير له ونعطيه، و toujours هذيك فوق رطل toujours كاين زيادة، toujours نمد الزيادة. وماشي كاع نسا كيف كيف كيما يقول لك يدو نظره عليهم واحدة اخرى ولا لا، المراة ماشي كاع كيف كيف خويا، كيما يقول لك صباع اليدين ماشي كيف كيف. هذه زعما تاع باش يدو نظره على المراة ماشي مليحة ولا هذه ولا هذه، c'est pas possible، ماشي زعما ماشي كاع نسا كيف كيف، impossible. وراك تشوف الشامية عندنا fraise، عندنا تاع قرقع تاع Alger، وعندنا كراميل، وعندنا بالكاوكاو. خوتي كاع اللي راهم يشوفوا فيا وخواتاتي، اللي عنده يجي واللي ما عندهش ثاني يجي، مرحبا بهم ويدعونا غير ربي وصاي. هذا أن ربي يفرج علينا وسلام، وانتم ثاني ربي يحفظكم بارك الله فيكم. كما راكم شفتوا خوتي صور معبرة على نفسها، راكم شفتوا هذه الأخت مثال على المرأة المكافحة، المرأة المناضلة، وفي وسط رمضان. الحي الحمري en direct خوتي. وكما يقول لك ثاني باش نوروا لكم وهران تاع الواقع ماشي تاع المواقع، وهران كما يقولوا في التلفزيون. ما تشوفوهاش في les sitcoms وفي les films. ماذا بينا كيما يقول لك نشوفوا هذه الاخت ان شاء الله في محل ولا في حاجة كيما يقول لك ان شاء الله خير من هذه. السلام عليكم وصحة فطوركم.